السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومكم مبارك ومرحبا بكم في القناة لو بانيل دي سيما. كنرحب بكم كاملين، سواء المشتركين اللي كانوا معايا ولا اللي التحقوا بينا بالقناة. ان شاء الله يا ربي هالقناة كتكون عند حسن ظنكم. المهم قبل ما نبدا، اذا كان عندكم دي كومونتير واذا كان عندكم اي استفسارات خلوهم لي في التعليقات. واذا كانت عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم. وبالنسبه للناس اللي يشوفوا اول مره لا فيديو كنقول لهم ابونيفو، اشتركوا في القناة وراح ان شاء الله كيوصلكم غير الجديد. اليوم جديد وفيديو جديد. المهم في لا فيديو تاع اليوم، يعني مؤخرا وليت نخدم بزاف على التعليقات تاعكم اللي دخلوها لي. لا فيديو تاع اليوم هي الخدمه بالحجاب. اكيد هذا الموضوع يعني هنايا في فرنسا حساس بزاف، وكما نقولوا سي با فاسيل يعني باش نلقاو خدمه بالحجاب. ولكن انا دابخي ما بتيت اكسبيريونس راح نبارطاجي معاكم مي زيدي موا واش شفت انا يعني هنايا في المجتمع الفرنسي، وش كيفاش يعني وش هي بعض الاماكن اللي نقدروا نخدموا بها في الحجاب. هو صراحه يعني البلبله اللي نالت مؤخرا على الحجاب اصبح الامر معقد بزاف باش نلقاو الخدمه بالحجاب. ديجا اذا شفتوا الاخبار يعني كاين سيغتان كومون وين انترداو يعني وين منعوا شتو لي مامون لي ياكومبانيو لي زونفون ليكول، ولاو منعوهم يعني في الخرجات يعني لي سورتي ديكول. منعوا الامهات باش يديروا الحجاب. اذا شفتوا الاخبار مؤخرا يعني ناضت بلبله كبيره على هذا الموضوع. المهم يا البنات شوفوا يعني غير زعما لا مامو زعما تروح ترافق ابنها للخرجه تاع ليكول، دون سيغتان كومين منعوهم. يعني لا مامو هذيك حبت تعاون الاستاذه باش تكون ان ادولت اون بلوس باش تسيرفيي لي زونفون، يعني منعوها. يا ما ادراك ما الحجاب يعني مع العمل يعني فيه شويه صعوبات. كيما نقولوا ربي يستر ويقدر، هذا ما كان. وربي يثبتنا كيما نقولوا انا في المجتمع يعني فيه بزاف فتن بالنسبه للدين تاعنا. ربي يثبتنا ويقومنا، هذا ما كان. المهم انا راح نعطي لكم دابخي ما مون اكسبيريونس يعني واش هو الاماكن اللي نقدروا نخدموا بهم زعما الحجاب. اول حاجه كيما شفتوا لي فيديو تاعي تاع الميناج اللي زال ما شافهاش، يعني كنت حطيت بليزيور فيديو على الميناج. في الميناج انا كنت كيما كنتو تعرفوا في لي بنك نخدم بحجاب يعني بالفولاغ تاعي عادي، كنستنى 6 كامل يعني ما يكون حتى واحد في لا بنك. ندير له الفولاغ تاعي يعني ندير الخمار تاعي ونخدم شغلي عادي، لانه ما يكون حتى واحد. ومام اذا كان زعما واحد ولا زوج ماشي يعني مشكل، يعني ما جامي الا لقيت زعما واحد زعما يكرام عليا لانه درت لو فولاغ. جامي يعني لقيت ان بروبليم مع لو ميناج. ثاني كاين تاني خدمت في لا كونتين. كي خدمت في لا كونتين في لا ميزون دو روتريت، صراحه ما درتش الخمار. ولكن في لا كونتين يعني واش حاجه مليحه في المطبخ هو انه كنديروا ان شارلوت كتغطي لنا كامل الشعر. هي شويه ان تي بو ترونسبارونت، ولكن انا كنت ندير توجور ان بوني كيما هكا، ان بوني لداخل. ندير شعري طوماطيشه. وشنو هاد البوني مفتوح من اللور؟ كندير شعري طوماطيشه، كندير هاد لو بوني ومن بعد كندير هذيك لا شارلوت تغطي لي كامل شعري. يعني حتى هما ما يقولوش لانه لا شارلوت هذيك وعلاش دايرين هذيك لا شارلوت؟ باش الشعر ما يطيحش في الماكله، يعني باش كان زعما نقولوا ما يختلطوش لي ميكروب اللي في الشعر مع الماكله. وراكم عارفين اذا لقينا شعره في الماكله تكوبي عليك لابيتي. دونك كنت ندير بزاف هذيك لا شارلوت، وانا كنت ندير هذا. واحد ما قال لي يعني حتى حاجه اي حاجه. وشنو كنت لبسان كول غولي. كنت نلبس الخدمه تاعهم بيان سور كنلبس لا بلوز تاعهم والبنطلون، مش ما كانش جيب، كاين ان بنطلون لانه ما كانش جيب في المطبخ. لو بنطلون هو لو بلو براتيك لانه راح تبوجي، راح ديري لا بلونج، راح ديري بزاف دي موفمون. دونك فوالا. وانا لقيتو فرانشمون الخدمه في المطبخ يعني بالنسبه لي يعني كتستري حجابك وكتستري الرقبه تاعك يعني سي يعني بور موا سي لو توب. ابري كل واحد بيان سور
عنده راي تاعو. وبيان سور انا واش راني نقول لكم غير من تجربتي انايا يعني هنايا في الحياه في فرنسا. وثاني حنايا عندنا برجر اس، واحد كيما ماشي فاست فود كيما ماكدونالد، هو كيما ماكدونالد هو برجر اس، كلشي فيه حلال. ويخدموا فيه النساء بالحجاب عاديين، لا كيسير ولا وراء المطبخ، يعني كيخرجوا هذوك النساء دايرين الحجاب حجاب كيما نقولوا خمار وكامل، يعني ما كاش حتى مشكل. حوسوا نتوما على برجر اس. اون بلوس انايا اشاك فوا كي نخرج من برجر اس، يعني كي ناكل وكي نخرج نلقى توجور محطوطين دي زافيش كيحوسوا الخدمه. لا بروشين فوا ان شاء الله اذا رحت البرجر اس باش ناكل تما راح نصور لكم مهم كيفاش محطوطين هذيك لانونس تاع ريكروتي لي جون، راح نصورها لكم وراح نوريها لكم وراح نوري لكم يعني واذا النساء هذوك يعني اللي يخدموا تما بالحجاب عاديين. ثاني كاين في سيغتان ماغازان، كاين سورتو في بابو، في بابو كتلقاو بزاف اللي يخدموا بالحجاب. تلقاو ثاني في اكسيون، اكسيون راهي الدنيا معمرها بالحجاب. انا وشنو مؤخرا لقيت في جيمو، جيمو اي بورطون زعما جيمو تاع لي فرونسي، ولكن لقيت مؤخرا نساء يخدموا بالحجاب. وثاني في سيغتان كارفور، با تو لي كارفور، لانه في الكارفور اللي بعيد عليا شويه يعني كي نروح اوكازيون غير لي زوكازيون زعما هكذايا ليه، لقيت لا دام هذيك اللي تعس لي باسكو لانه كارفور كبير بزاف. لقيت لا دام هذيك كي نروحو في لي فيستير هذوك كي نروحو نبدلو، المهم كي نروحو نبدلو لازم كنعطيو لها الحوايج وهي تحسبهم باش ما تكونش سرقه زعما، باش نروحو نبدلو نروحو نسييو الحوايج. المهم نمدو لها شحال من الحوايج حبينا نسيو وتعطينا ورقه انا شفتو زعما دينا 3 فيتمون، كتعطيني 3 فيتمون كيخرجوا لازم كنمدو لها 3 فيتمون هكذاك باش ما تكونش زعما كيفيريفيو باش ما تكونش السرقه. المهم هذيك المره اللي كانت تفيريفي كانت فريمون بحجابها وكانت عادي يعني ماشي بوني ماشي اي حاجه. ثاني كاين يعني بالحجاب تخدمي بالحجاب هو في الخدمه في الكونسولا باغ اكزومبل كيما حنا الكونسولا تاعنا الجزائريه الخدمه بالحجاب يعني كتخدمي عادي. ثاني كاين في لا موسكي وذا كتمدي دروس في اللغه العربيه ثاني كتخدمي عادي بالحجاب ما كاش حتى مشكل. وثاني كاين لي زيكول بريفي، في لي زيكول بريفي كنقدروا نخدموا بالحجاب عادي يعني زيكول بريفي عرب بيان سور. لي زيكول بريفي عرب كتقدروا تخدموا بالحجاب يعني ماشي مشكل. وشنو لازم تحوسوا يعني ما سورتو اذا كنتو حبيتو فريمون تخدموا بالحجاب يفو با يعني كتقعدوا لي بغا كروازي وكتسناو، لا لا يفو كتبعثوا السي في تاعكم، يفو كتمشوا يعني كتمشوا نتوما برجليكم تطلبوا يعني تهضروا مع داك لو ريسبونسابل وتهضروا سورتو اذا حبيتوا تخدموا في لي ماغازان اللي فيهم الحجاب. المهم اما بالنسبه لاكريش يعني اللي كانت فيها بزاف الاسئله، انا وشنو في لاكريش يعني كاين دي كريش كيما نقولوا تاع سونتر سوسيال. يعني واش معناتها لو سونتر سوسيال؟ يعني السونتر سوسيال انا اللي كنت نخدم فيه كانوا فيه ما كانوش فيه بزاف كانوا بزاف فيه لي زيترونجي، ما كانوش بزاف فيه يعني الناس اللي يسكنوا هنا في فرنسا يعني لي فري فرونسي، كانوا بزاف لي زيترونجي. وثم يعني في لاكراش تاعهم يعني ما عندهم شي حاجه كي ديري الفولا ولا كديري انا كي درت ستاج تاعي يعني ماشي حاجه يعني كيديروا الفولا ولا ان توربو هكذا يعني ما كانش عندهم مشكل. ولكن بك في السونتر سوسيال في السونتر سوسيال، ولكن رحتوا لي كراش واحد اخرين الخدمه بالحجاب ممنوعه كما نقولوا منعا باتا. انا وشنو يعني كنت نخدم مع نساء، راكم عارفين تخدموا مع نساء ودراري راهم الكبير فيهم راهو غير 4 سن يعني عادي كنخدموا بهم بلا حجاب. وشنو المشكل هو كي يجيو الاولياء يدوا ولادهم هنا وين كاين مشكل. انا وشنو كنت ندير ثاني لو بوندو للاسف يعني كيكون مفتوح من اللور، وندير طوماطيشه يعني كتشد لي كامل شعري يعني تقريبا ما يبانش شعري. ونحاول كي يجي هذاك الاب ولا كنعطيه يعني كنعطيه وجهي يعني من ندلوش يعني كما نقولوا بظهري باش يشوف
شعري. ولكن يا البنات سي فريمون يعني كومبليكي، سي فريمون كومبليكي باش يعني سي فريمون كومبليكي باش يعني تبقاي توجور تو في اتونسيون باش تخطي شعرك باش يعني سي فريمون يعني كومبليكي. لازم توجور يفو فير اتونسيون هذاك الاب ما يشوفش شعرك فيها يعني تعب. ماشي ما تكونيش اليز وما تكونيش توجور كيكون عندك هذاك لو ستريس، هذاك تاع الخوف، هذاك توجور كاينو المهم كي كنت نخدم في لاكريش. المهم وكاين يا البنات يعني كتخدموا بحجابكم اذا كنتو تخدموا في المارشي يعني كتبيعوا في المارشي في السوق. ولكن احنا بالنسبه للبنات يعني سي با براتيك كنخدموا في المارشي. ولكن يعني اذا تحكمت بواحد يعني كيحوس يخدم فريمون بحجابه، كيحوس يعني دير فوندوز في مارشي. المهم هذه هي يعني الملخص تاعي انايا ونظرتي يعني للحجاب في فرنسا. ان شاء الله ربي يهدي الامور وربي تصلح الامور، لانه الواحد لازم كيثبت على الحجاب وما يخليش يعني الفتن تاع الدنيا يعني كتدينا في الهاويه. اكيد الايمان تاعنا لازم كيكون قوي بربي سبحانه. وديروا في بالكم يا البنات هو ربي سبحانه هو الوحيد اللي يرزق. يعني لازم كنرضيو ربي سبحانه باش ربي يرزقنا وما نديروش زعما معاصي وفتن وان ربي سبحانه ما يرضاش علينا. هذه هي لا فيديو تاع اليوم. جيسبر لا فيديو تاع اليوم عجبتكم. اذا كان عجبتكم يا سو خلوا لي ان كومونتير، خلوا لي ايجاب. واذا كان عندكم اراء وحده اخرى مختلفه الارائي الراي تاعي يعني مرحبا بكم، مرحبا بكم لي كومونتير، مرحبا كم بلي كومونتير البناءه. معليش كيكون فيه نقد ولكن كيكون فيه نقد بناء. المهم كتهلاو في روحكم بزاف ونبقاو نقولكم على بروشين فيديو.